صحيحه، لاباس، بخير وعلى خير. كي دايرين البنيات العزاز؟ الله يحفظكم، الله ينجيكم. كي دايرين مع شي بارد؟ الله يجعل ربي يسهل عليكم البنيات العزاز، بلا بكم راه ما كاين والو. هاد القناة حسوه ديالكم البنيات العزاز، الله يخليكم. دابا غنديروا الفال ديال البنت الحنطيه ان شاء الله. انا غنخرج لها الفال ديالها ان شاء الله. بسم الله، توكلنا على الله. يا ربي خرج فال الحنطيه ان شاء الله. يا ربي ما تمنات ان شاء الله وعتبتها ان شاء الله وفالها ان شاء الله. يا ربي فال جديد ونهار جديد. ها هو الفال ديالك البنت الحنطيه والعتبه ان شاء الله بحول الله. يا ربي انا نشوف. بسم الله، بسم الله، بسم الله، توكلنا على الله. بسم الله، ان شاء الله خصنا نريحو الجواد ونريحو الصالحين باش يطلع الفال ديالكم زوين ما تمنيتو ان شاء الله. بسم الله، يا ربي انا غنشوف الفال ديال البنت الحنطيه. قلبك، قلبك هات خمامك، هذا شياتك الله. قلبك هات خمام شياتك الله. قلبك هات خمامك، هذا شياتك الله. قلبك، قلبك ان شاء الله زوين. قلبك على فلوس، مازالت عندك فرحه ان شاء الله. البيضة انتي البيضة، امورك بنتي غادية زوينة، الامور عندك مسرحه، عندك خدمة ولا عندك عمل، خدمتك غادية زوينة، عندك عمل ولا خدمة ولا شي حاجة ان شاء الله يكون خير. ان شاء الله. ويني هاد الخدمة، هاد الخدمة بنتي شفتك متبوعه عليها. هي دابا الطريق ديالك زوينة مسقمه، خدمة عندك مسقمه، عندك خدمة ولا عندك عمل بنتي غادي مزيان. ويني عندك داخل شي حد باغي بنتي خسرك هادشي كامل. انتي النية، نيتك لي زينة، دازولك شي ناس اخرين، دازولك على حسب باش يخسرولك هاد العمل ديالك. قولوا خدمة خدامة انتي مع شي حد، عندك فليسات بنتي قلال، انتي دابا زهرة فرحانة، طريقك مسقمة غادية. ويني انتي متبوعة، متبوعة عليها بزاف. انتي عاجبك وفرحانة، فرحانة عليها. ها انتي عندك عليها زهر، عندك عليها فرحة. ويني داخلين شي ناس اللي عندك خدامة انتي معاهم، داخلين باغيين يفركتوك، باغيين يشتوك هادشي. عندهم شي كلام ولا هضره باغي يقولوها لشي واحد، هذا غتكون عندك مناوشه معاه، هذا غتكون عندك مناوشه معاه، اما على فلوس اما على شي حاجة غتكون عندك مناوشه معاه. هاد القصيرة بنتي اللي تتجي عندك تتهضر معاك، ويني تتوصل الهضرة. انت ربي كبير ونيتك زينة ان شاء الله، نيتك زينة واخا هكاك. راه النية غادي تاع النية ديالك، وانت ان شاء الله غادي تربحيهم، غتربحيهم. وما راه واخا يقولوا واخا يديروا، انت تابعك راجل، هاد الشخص تابعك باغيك على علاقة ولا على شي حاجة تكوني انت ديالو. شوف ربي غادي يلقيك على الخير، غادي يكون عندك على الخير ان شاء الله. غادي يكون على الخير ان شاء الله، غادي يكون عندك الخير ان شاء الله، الرزق ان شاء الله مازال مجمعك زين، فرحتك جديدة. انت يا بنتي قلت لك هاد الخدمة راكي متبوعه عليا، خدمتك زوينة وعندك عليها فليسات قلال لاباس بيها، زوينة غادي امورك، فرحه، الزهر، الطريق زوينة، عتبتك زوينة، العتبة عندك مزيانه. انتي البيض عفوا غتحضي راسك، عفوا بناتي العزاز، غتحضي راسك في العتبة ديالك. هذا اللي تابعك باغيك بحال تنقولوا باغيك على شي علاقة، هو داير بالو معاك مشطون. انت تتشوفيه الصباح، تشوفيه العشية، الوقت اللي دخلتي تتشوفيه، الوقت اللي دخلتي يا بنتي تتشوفيه عندك في الطريق. انتي شحال من حاجة تتم جاياك وتتبرم عليك، شحال من حاجة تتم جاياك وتتبرم عليك. هو باغي التليفون ديالك، باغي التليفون ديالك، مازال عنده مرا تيهضر معاها باش تجيب ليه التليفون ديالك. انت راه طريقك غادية زوينة، غادية زوينة، كلشي بخير وعلى خير، كلشي امورك بنتي مسقده. عندي واحد الحاجة، حضي العتبة ديالك، العتبة ديالك هما تيتحايلوا باش يحيدوك من هاد الخدمة، باش يحيدوك منها. اما شي وحده بغات تدخل، اما شي وحده بغات تجي للبلاصه ديالك. انت ردي البال وحدي راسك، انت تتعاودي بزاف، تتعاودي بزاف. اللي كاين تتقولي هذه اللي تتعاودي راه تمشي توصل لي من الهضرة، عندها تجمع معاهم، عندها التجمع معاهم بزاف، عندها تتجمع معاهم بزاف، ها هي عندها تجمع معاهم. انت ربي ملقيك على الخير ان شاء الله، طريقك منورة، طريقك منورة، مازال عندك فلوس، غيدخلوا لك فلوس كثرة، يكون عندك فلوس ان شاء الله كثرة. اما بنتي غتشري شي حاجة جديدة، عندك شي حاجة غتشريها جديدة باغا تزهري عليها وتفرحي وتاخدي نتك بنتي راكي متبوعه عليها، تابعينك راجل عنده هضره مع جوج عيالات تيهضر معاهم على حساب باش يخسر لك هادشي كامل. انت راكي عانيه، فيما قالوا لك سير تتمشي، فيما قالوا لك جي تتجي، عندك قضية شغلك كلشي مقاد عندك، كلشي غادي، الامور كاملة مزيانه. انت راه داخلين لك شي فليسات ان شاء الله في العتبة غتزاري عليهم، وان شاء الله تكون فرحتك جديدة، مازال غيشوفوك على الجديد. انا اللي نقول لك حضي راسك، العتبة ديالك وبيت الفراش ديالك، وكوني على بال ما تدخلي حد، شي حد دخلي عندك البيت الفراش، هما تيتحيلوا باش يدخلوا عندك للدار ديالك، عندهم شي حاجة بغا يجيبوها عندك باش تتملي من ديك الخدمة وتخرجي تحطي كلشي وتخرجي. هذا هو الهدف ديالهم هما. انت درتي فيهم الثقة وتتجمعي معاهم، تتهضري معاهم، عندك مجمع معاهم، ها هما مخلطين رجاله وعيالات، تتهضروا وتتجمعوا. انت واحد المرات تدخلي تتصيبهم مجمعين، ما تتجمعيش معاهم. عندك القصيرة وعندك وحده سمراء حتى هي قصيره، هما باغيين يديروك هادشي باش يفرقطوك على الخدمة ديالك، تنسيها وتمشي في حالاتك. ربي غادي يلقي لك على الخير، غادي مازال عندك الزهر وربي كبير، وعندك رضا الوالدين. انت عندك رضا ديال الوالدين وميمتك، هو اللي حافظك، صافي هو اللي حافظك. انت راه تشوفي على الحوايج الزوينين. انا اللي نقول لك بنتي حضي راسك، حضي راسك كيما صدي، تحضي راسك. هادو راه تيحيلوا باش يدخلوا يفركتوا لك هادشي. انا غنعاود لبنتي الضربة الثانيه، نعاود لك الفال الثاني ان شاء الله بحول الله. نعاود لبنتي الفال الثاني ان شاء الله، ان شاء الله الفال الثاني نشوف اش يكون فيه. بعدا راه فالك زين، واني راكي متبوعه بنتي في هاد الخدمه، تابعينك بزاف، باغيين يديروا لك شي حاجة اللي باش تنساي انت الخدمة وتمشي تملي منها وتمشي وتخليها ليهم. صافي عندك راجل واقف في الطريق ديالك، عندك عيالات هما اللي تيمشيو ويجيو في هذاك الشيء. ان شاء الله بحول الله نشوف ان شاء الله، ان شاء الله بحول الله، ان شاء الله الفال ديالك يا ربي. شوفوا ها قلبك ها تخمامك باش ياتيك الله، قلبك ها تخمش ياتيك الله، قلبك ها تخمش ياتيك الله. عينك على العتبة، عينك على فليسات. خدمتك زوينة، الخدمة ديالك زوينة، فيها فلوس، فيها ان شاء الله مازال غنلقاك على الخير. عندك خدمتك زوينة. دابا راكي زهره على فلوس، مازال غادي يواجهك هذا، غادي يجي عندك وغادي يواجهك، غادي يواجهك بالواقع، غادي يواجهك حدا واحد السيدة قصيرة، عندك فليسات وعندك زهر، يعني انت يا بنتي متبوعه. راه غادي يواجهك بالواقع، غادي يواجهك بداك الشيء اللي كاين، غيقولوا لك انت راه نيتك زينة وفالك زوين وعندك فليسات تتخمي ليهم تتشوفي ليهم، انت زاعفه وقلقه، انت تتشوفيك وهو تيشوفك، ما عندكش فيه الغرض، ما غاديش تعمري معاه. هو بنتي راه تابعك، مازال غيجي عندك حتى العتبة وغادي يواجهك وغادي يقول لك داكشي اللي كاين في خاطرك، وغادي تبشري بشي حاجة زوينة، واش غتبغي ولا ما تبغيش. عندك فيه الخير حقا، غادي يكون فيه الخير، هذا غادي يكون فيه الخير، يكون فيه الخير. هو كان ناوي شي حوايج تنقولوا حنا تابعك على الخدمة ديالك، بغي وإني هو غادي يقول لك شي حاجة، هذا الفعل ديالك الثاني غادي داكشي اللي في قلبو غادي يقولوا لك، غادي يقول لك انا تنبغيك وانا ديك وانا هادي وانا شحال تابعك وانا، هو اللي في راسو تيدور، هذا اللي في راسو هو ناوي معاك على الخير والفرحه. انت ما عندكش مع داك التخربيق، نيتك زينة، ما عندكش مع هذا. مازال غيواجهك، غادي يقول لك داكشي اللي في قلبه، انت ما تتبغيش تبعدي منه، هو تيقول لك شي حاجة تتبعدي منه. انت عندك عملك خدامه فيه زوين ومتبوعه عليه، متبوعه من جوج عيالات وراجل. الراجل واخا تابعك باغي متبوع على هاد الخدمة باش تخرجي منها، هو تابعك وهو بغاك، بحال تنقولوا انت جبتيه، انت حبك وبغاك وباغي يوصل عندك. داكشي اللي بغا هو غادي يكون خير ان شاء الله. ناوي فيك الخير. انت هادشي ماشي على بالك، هادشي ما بالكش انت بالك عارف الفلوس والخدمه. هو داير لك هادشي، داير لك هادشي باش انت تقلقي وتجعجي، تقلقي وتجعجي. وراه ما عندو ما غيدير والو، ما غتخرجي ما عندو ما غيدير لك حتى حاجه، حقا مدفوعة عليها. تابعينك عيالات تيوصلوا الهضره، تيوصلوا الهضرة ليه، تيقولوا ليه واني هو ناويك الخير، ناويك الخير. مازال غادي يواجهك وغادي يجي عندك العتبه، مازال غيدخل بخير وبخميره ان شاء الله، وناوي معك الخير ان شاء الله. هذيك الحاجة اللي غتدخل عندك العتبة غتجيك من جهة مرا، مرا ملي غتسمعي هاد الشيء غتجيب لك شي حاجة غتكون عندك، غتكون عندك العتبة مرشوشه ولا بيت الفراش، وانت راه ما غاديش تدخلي، راه غتجي عندك وما غاديش تدخليها. غتواجه، اما غتخرجي معاها اما غتخليها الهضرة معاها برا. هي راه باغا تدخل عندك البيت الفراش ولا العتبة. هانتي بيت الفراش عندك فيه الزهر وفيه الفرحة، فرحتك جديدة بيت الفراش. هو راه ناوي معاك على الخير، راه هادشي اللي داير لك متبوع حقا، ماشي متبوعش، متبوعه في هاد الخديمه ديالك، هي زوينة وفيها فليسات وفيها، ويني متبوعه. يمكن هذاك الشخص تيبغيك، حاباك، باغيك للزواج، ناويك للحلال، انتي معفره، تنقولوا حنا هازه راسك الفوق، ما عندكش مع داك التخربيق، خدمة خدمة صافي. اللي داخلين جوج عيالات ها هما باغيين عندهم خدمة، مازال هاد الخدمة غادي يخدموها على حسب باش ما تبقاش انتي تما في هذيك البلايصه اللي خدامه فيها انت. ويني هو غادي يواجهك بالواقع وغادي يقول لك داكشي اللي كاين، غايقول لك هو هادشي راه دايرو لك انا عا باش تطوعي تمشي معاه في الطريق ديالو. انتي تتخدمي خدمتك فليساتك، بيت الفراش عندك زوين، فرحه مع الميمه وزهر ان شاء الله. مازالت عندك طريق، شي طريق عندك بغيت تمشي ولا غادي تشوفي الميمه، ولا الميمه بعيدة عليك وغتجي تشوفيها، ولا انت غتشوفيها في شي بلاد غتمشي عندها. عندك شتي مع داك التخربيق، عندك خدمة ديال كتيفاتك، راكي خدامه بخير وعلى خير، ويني متبوعه بهاد الجوجات هادو اللي عندك، وحده تتوصل الاخرى الهضرة، شي كذوب وشي صح. البيضة فهاد داخله عندك العتبة، داخله عندك القصيرة للعتبه، داخله عندك تجمعتي انت ويا وهضرتو، وهي تتوصل الاخرى، الاخرى ثاني غادي تجيك، هما اللي غادي يديروا لك هادشي على حسب الخدمة باش تحيدي انت. وانت راه واخا هاد الخدمة اللي فيها انت غتخرجي منها وغتمشي وغتعجبي ترجعي، غادي يمشي هو يجيبك، داك اللي مكلف بهم ديال الكبير هو اللي مكلف بهم، غادي يجيك عندك وغادي يواجهك كاع داكشي اللي كاين، وغترجعي للخدمة ديالك. هما راه غيديروا شي حاجة باش تطجي، جيتيك طجه من الخدمة اللي انت خدامه فيها، تتمشي بركوب الحديد عليها. مازالت فرحتك جديدة ان شاء الله، غادي تجدد ان شاء الله. وانا وفيك الخير، انا وي معاك على الخير. انت ما على بالكش هادشي كاع، انت على بالك خدمة عتبة، ندخل ناكل نشرب نرجع لخدمتي بخير وعلى خير. الا جاتك الطويلة رقيقه كوني على بال بنتي ما تدخليش، راه غتجي تقول كيما سلفيني فلوس اما عطيني شي حاجة، وراه غتجيب داكشي عندها دايرة تحت وغتجيبو. بغات باش تدخل عندك البيت الفراش وانتي تملي من ديك الخدمة، ما تبقيش تمشي لا تجيك الطجه وتملي منها، وتملي منها. انتي كوني على بال، راه لاقيك على الخير في الاخر. في الاخر حنا نقولوا كاع تحيدي منها وتمشي، غترجعي غترجعي، راكي متبوعه عليها بزاف، متبوعه عليها بالعين، تابعينك بالغيط بزاف، هما تيشوفوا بالعينين ديالهم اشنو طاري. مازال ضوءك شعل وفرحتك جديدة ان شاء الله. هذا هو الفال ديالك الحنطيه، هذا هو فالك بنتي اللي خرج. وما تنساوش تشاركوا معايا بكارطه امكم الشرقاويه بنت الجواد.